السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنحضر معاكم وحدة من أروع المعسلات اللي كتجي بنينة ومعلكة بواحد الشكل كبير جدا، وما كتحتاجش بزاف د المقادير، وكتعطي كمية كبيرة وتتوجد دفعة واحدة، اللي هي دي سيجار بكاوكاو وورق الفيلو. إذا بسم الله على بركة الله، ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. غنحتاج كيلو ديال الكاوكاو اللي حمرته في الفران وحيدلو القشرة ديالو. غنطحنو كمرحلة أولى في الطحانة الكهربائية بوحدو بدون إضافات، ومن بعد غادا نزيدلو 200 غرام ديال السكر سنيدة، ملعقة صغيرة ديال القرفة مغربلة، وكيس ديال السكر بنكهة الزهر. ممكن الا ما توفرلكمش تستعملوا كيس ديال الفاني. غنعاود نطحنو للمرة الثانية حتى كنحصل على عجين اللي يكون معلك على هذا الشكل هذا. اذا من بعد احتاجيت 500 غرام ديال ورق الفيلو اللي غنطلقوه على هذا الشكل هذا، وهنا حاولوا تطلقوه بشويه لانه عجين حساس ودغيا كيتكسر. اذا غناخذ ورقه بورقه، والباقي ضروري تغطوه بالبلاستيك باش ما ينشفش ليكم. اذا نحاول نطلق الورقه مزيان وغنقسمها على جوج، يعني غنحتاج غير النصف، والنصف الاخر نحتفظ به ونغطيه بالبلاستيك. وكدهنوها مزيان مزيان بالزيت. ممكن الا توفر لكم الزبده سبيسيال او الزبده من نوعيه جيده دوبوها ودهنوا بها. انا دهنتها بالزيت فقط. وكتاخدوا واحد شويه ديال عجين الكاوكاو او عجين الفول السوداني، شكلوه على شكل حربول بين يديكم كيف كتشوفوا، وعاودوا طلقوه فوق ورق الفيلو. حاولوا توزعوه بشكل متساوي باش من بعد لي سيجار يجيوكم في نفس الحجم، ماشي شي غليظ وشي رقيق. ولفوا عليه ورق الفيلو على هذا الشكل هذا. اذا من بعد ما ساليت الورق الفيلو ديالي كامل، كنستف الحرابل ديالي في واحد اللاطه اللي فرشت لها ورق الطبخ، وكنعاود ندهنهم من الوجه بالزيت باش كتجيني ديك التقرميشه. وغنقطعهم على شكل اصابع، الحجم كيبقى اختياري، ممكن تقطعوهم صغار ولا كبار اللي بغيتو. وغندخلهم يطيبوا في الفرن اللي شعلته من قبل على درجة حرارة 170. النار تكون من الجهتين، من الأعلى والأسفل في نفس الوقت. إذا من بعد ما كيتحمروا ومباشرة من بعد ما كنخرجهم من الفران، كنسقيهم بالعسل يكون بارد. كنحاول نوزع العسل على جميع لي سيجار ديالي باش هكا كيتشربوا وكيتعسلوا كاملين. وهنا زينت الوجه برقائق اللوز اللي حمرتهم من قبل في الفران. ممكن تستعملوا الكاوكاو كونكاسي او اللوز كونكاسي. اذا هذه من بين المعسلات اللي كتجي بنينه ما كتطلبش منا مجهود كبير، زائد انها مطلوبه سواء في المناسبات او في رمضان. اذا كنتمنى انكم تجربوا الوصفه وتنال اعجابكم.